السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صلى الله عليه وسلم. تلاميذي الأعزاء، مرحبا بكم في قناتكم مدرسة النجاح. اليوم إن شاء الله في الكتاب المتعلم سنة ثالثة إعدادي troisième année collège univers plus maths لا باج 15. غنخدمو إن شاء الله معكم ليكزيرسيس جوج وثلاثة وربعة وخمسة نعم وخمسة. غنخدمو 4 ديال لي زيكزيرسيس مع بعضنا. Alors je lis la question: développer et réduire si possible les expressions suivantes en précisant la propriété utilisée. Alors je commence par l'expression A. Petit a égale x facteur de 3x plus 6. هنا مطلوب منا ننشرو ونبسطو. هذه كتساوي x مضروبة غندير x مضروبة في 3x زائد x مضروبة في 6. هذه كتسمى توزيعية. تاخدو x غضربوها في 3x غديرو زائد هاد الاشاره هذه غتاخدو x غضربوها في 6 غتعطينا x مضروبه في 6 غتعطينا x مضروبه في 3x غتعطيني 3x أس 2 زائد 6x. هذه ما يمكنش نبسطها حيت هنا عندنا أس 2 هذه عندنا فيها أس 1 ما كيتجمعوش، ما عندهمش نفس الدرجه اذا ما غيتجمعوش. بالنسبه l'expression B عندنا moins 8 facteur de y plus 1 كتساوي ناقص 8 مضروبة في y ناقص 8 مضروبة في 1 كتساوي ناقص 8 في y راهي ناقص 8 y ناقص 8 في 1 راهي ناقص 8. هذه كذلك ما نقدرش نبسطوها ولا نجمعوها حيت هذه عندها facteur de y هذه facteur de 1 ou bien le produit. Alors بالنسبة l'écriture C l'expression C عندنا 2a facteur de 7 plus a كتساوي 2a مضروبة في 7 زائد 2a مضروبة في a اللي غتعطينا 14a زائد 2a أس 2. نتمنى يكون واضح لكم. هذه كذلك ما تتجمعش حيت عندها درجة 1 ودرجة 2. بالنسبة لإكسبرسيون دي عندنا فيه 3x فاكتور دو 4 moins 6x غنديرو 3x مضروبة في 4 ناقص 3x مضروبة في 6x اللي كتساوي 3 في 4 راهي 12 مضروبة في x عطيني 12x ناقص 3 في 6 18 x مضروبة في x أس 2. بالنسبة للتعبير بالنسبة للتعبير E عندنا فيه ناقص 2 y عامل y ناقص 5 اللي كتساوي نكتب هنا باش يبان لكم مزيان هي ناقص 2 y مضروبة في y ناقص 2 y مضروبة في ناقص 5. ملي كيطلقوا عندكم جوج تاع الاشارات كديروا القوس باش تفصلوا بيناتهم. هذه كتعطينا 2 y في y كتعطينا ناقص 2 y أس 2 ناقص مضروبة في ناقص عطينا زائد 2 y في 5 هي 10 y متمكنش تختزل زعما تجمع. بالنسبة للتعبير الأخير l'expression f كتساوي 6 y plus 9 fois 4 y. هاد 4 y
سوا كاينه هنايا سوا كاينه هنايا، راه بحال بحال لان لو برودوي راه تبادلي. دونك غندير 4 إيكغيك مضروبه في 9 زائد 4 إيكغيك مضروبه في 6 إيكغيك اللي غتعطيني 4 في 9 راه هي 36 في إيكغيك 36 إيكغيك. 4 في 6 24. عندنا إيكغيك فوا إيكغيك كاري. Alors ça pour l'exercice 2. Pour l'exercice 3 هادشي بالنسبة للإكزيرسيس 2. الآن غنشوفو l'exercice 3. هادي عندنا فيها القوى. عندنا calculer la question calculer chacune des expressions suivantes. غنحسبو. عندنا A كتساوي 3 زائد 3 أس 3. هادي عندك تاخدو 3 وديرو أس 1 زائد 3 تعطينا 3 أس 4. لا، حيت هنا راه عندنا لا صوم، ما عندناش هنا لو برودوي وياكم. هنايا 3 زائد، هنا عندنا 3 في 3 في 3 3 فوا، يعني 3 في 3 9 و 3 27 اللي غتعطينا كتساوي 30. تمنى يكون واضح. الوغ بالنسبه للإكسبرسيون بي كي ايغال 7 بلس 10 à la puissance 2 بلس 10 à la puissance moins 2. هنا كذلك راه عندنا هنا لاصوم ماشي لو برودوي. ما ديروش 10 أس 2 ناقص 2 اللي غتعطيكم 10 أس 0. لا، هنا راه عندنا لاصوم. دائما ردوا البال الاشاره. الوغ هنا غتعطينا 7 بلس 10 à la puissance 2 راه هي 100 بلس هادي 10 à la puissance moins 2 راه هي 0.01 صافي. وهادي غتعطينا هي 107.01. نخدمها معكم هنا باش تبان لكم. غندير معكم غير هنايا غنديرو بلاش راه باين 107.01 غير غنضيع الوقت. الوغ بالنسبه للتعبير سي ايكال 13 على 13 موان 3 على بويسونس 4. هنايا هي 13 ناقص 3 4 تاع المرات 3 في 3 في 3 في 3 يعني 4 فوا. الوغ ici 13 موان هنا عندي 3 في 3 9 3 في 3 9 9 81. الوغ ici 13 موان 81 غتعطيني هي ناقص جيفيكتي سي لا 81 ناقص 13 11 ناقص 3 غتعطيني هي 9 غتعطيني هي 8. هادي 8 ناقص هنايا غتعطيني 68 ناقص 68. الوغ نتمنى يكون واضح لكم. الوغ بالنسبه ليكزيرسيس هذا بالنسبه ليكزيرسيس 3. بالنسبه ليكزيرسيس 4 calculer chacune des expressions suivantes. La même question. L'exercice 4 تعبير A تعبير D égale 5 fois 2 à la puissance 6 و 6. يعني هذه راه هي 5 مضروبة. دابا عندنا هاد 6 هاد 2 6 فوا، يعني 2 فوا 2 فوا 2 فوا 2 فوا 2 6 فوا. نعم 6 فوا 6 المرات، يعني هي 5 مضروبة في 2 في 2 4 4 في 2 8 8 في 2 16 16 في 2 32 باردون 2 في 2 4 و 2 8 16 16 في 2 16 مضروبة في 2 16 في 2 المرات هي
نعم 32. 32 فوا 2 هي 64. غناخدو 64 ونضربوها في 5 هي 64. دابا غتاخدوها 64 وتضربوها في 5. 5 في 24 نكتب صفر ونحطها بجوج. 5 في 6 30 زائد جوج غتعطيني 32. إذا 320. هذا بالنسبة للتعبير الدي. بالنسبة للتعبير بالنسبة للتعبير عندنا كيساوي 5 مضروبة في 2 كل أس 6. هذا راه هو 5 في جوج راه هي 10. فما كيبانش لكم 10 أس 6 اللي كيساوي هنا مليون. 6 تاع الأصفار. 10 أس 6 راه هي مليون، يعني 6 تاع الأصفار مورا واحد. بالنسبة لتعبير اف، بالنسبة لتعبير اف كتساوي 5 على بويسونس 2 فوا 2 على بويسونس 4 اللي كتساوي 5 في 5 راه هي 25 مضروبة في جوج في جوج 4 وجوج 8 وجوج 16. يعني غنديرو 25 في 16 تحسبوها وغتحطوا النتيجة. الوغ بالنسبة للإكزيرسيس 5 calculez mentalement les nombres suivants en dans leur forme entière ou décimale. هنايا قال نحسبوا ذهنيا الاعداد التاليه الاعداد الاتيه وغنعطيو الشكل يعني العشري ولا الشكل ديالهم الصحيح الطبيعي والعشري على حسب شنو غيخرجوا. هنايا ليكزيرسيس 5. الوغ ليكزيرسيس 5. الوغ عندنا هنايا لو بوتي ا عندنا فيها 2 أس 5. حنا غنحسبوها هاك 5 باردون 2 مضروبة في 2 مضروبة في 2 مضروبة في 2 عفوا اللي غتعطينا شحال جوج في جوج 4 وجوج 8 وجوج 16 وجوج 32. هذا بالنسبة ل5 أس جوج. بالنسبة ل5 أس 3 راه هي 5 مضروبة في 5 مضروبة في 5 هي 25 في 5 اللي غتعطينا 5 في 5 25. نكتب 5 نحتفظ بجوج. 5 في جوج 10 وجوج 12 125. بالنسبة ل10 أس ناقص 10 أس 6 راه هي 10 أس 6 هي مليون كيف قلنا راه مليون. 10 أس ناقص 3 هاد ليكزيرسيس راه سي تري سامبل راه هو 0.0 واحد 3 الأرقام مورا الفاصلة. بالنسبة ل10 أس ناقص 5 هي 0.0001 هادي 1000 مليار هادي أس 4 هادي أس يعني 3 في 3 3 4 المرات هادي 2 أس ناقص 2. إذا غتخدموا بنفس الطريقة اللي خدمت معاكم. طولت لا فيديو بزاف. نتمنى تكملوا ليكزيرسيس. دام لكم العلم والخير والبركة. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.